مساء الخير عليكم شباب، واهلا بكم من جديد. معكم اخوكم فادي. النهارده هنكمل الكورس الرئيسي بتاعنا. الرئيسي يا اخوانا النهارده هناخد حاجه جديده فيه، اللي هي increase in fare. اول حاجه تذكره هنعمل لها رئيسي ريروتنج، والتذكره غير مستخدمه. تمام. unutilized. eat electronic ticket with increase fare فيه 36 دينار فرق في السعر، وانكريز في الضرايب دينار. الدينار زي العشرة زي المية بنفس الطريقة بتضاف يا اخوانا، ما تستهزئوش بالدينار ده. انا بقالي والله يمكن ساعتين حاليا بدور لكم على طريقة اجيب لكم فيها تيكت فيها فرق في السعر، وما لقيتش غير نفس التيكت اللي بنعمل عليها كل مرة. عندي الاتحاد وعندي الأردنية وعندي كذا، بس عشان ادور على فرق في السعر وصلت لدي، ولازم تذكرة متصدرة عشان اوريكم بالظبط ايه اللي بيحصل. تمام. تاكس اولسو بيناليتي. عندنا البنالتي بتاعتنا 8 دينار، هنضيفها على اساس انها روجر فازر. الكود بتاعها تاكس كود، يعني روجر فازر. تمام. هنا بنالتي تشارج 8 كويتي دينار، تاكس كود بتاعها روجر فازر. انكريز اوف فير 36 كي دي. انكريز ان تاكس 1 كي دي يانكي كوين. في اليانكي كوين التاكس بتاعها. تمام. الخطوات بتاعتنا، اولا هنعمل حجز. طبعا الخطوات هنبداها من الزيرو يا سيدي. العميل جاي وجاب لك رقم التذكرة، عايز يغيرها، هنعمل ريتريف للتيكت. تمام. التيكت دي طبعا هو عايز يغير. تمام. هاخد منه التاريخ الاول، تاريخ كام مثلا. اول حاجه اشوف البرنامج، طبعا هعمل اف اكس بي او اجيبها بالاف كيو دي، كل واحد براحته فيكم. تمام. البنالتي بتاعتي هعمل التشينج. طبعا انا دي هشوفها برضو نو شو ولا ايه دنيتها. دي 27 ديسمبر كويت مدرسة. هو مسافر كان لمدرسة الهند، دلوقتي هيغيرها لندن مثلا وليكن. انا طبعا كاني كلمت الطيران وقال لي اوكي، وتعمل تقدر الروت عليها باللندن او. تمام. فانا هشوف البنالتي بتاعتي. هنا بيقول لي 8 كويتي دينار. هنا 8 كويتي دينار. ريبوكينج ريروتنج اهو ريروتنج. تمام. يعني انا كده ماشي بالسليم بير ترانزاكشن. خلاص كده 8 دينار اللي هي اني تايم. طب ننزل برضو، يمكن بيقول لي بيفور ديبارشر افتر ديبارشر رولز تاني ولا كانسليشن. النو شو بتاعي 25 دينار. هنا 8 كويتي دينار بير ايشو بالريروتنج كذا كذا كذا. شارج ابليكابل وان واي فير ان سيم. ده في الكانسليشن. تمام كده انا في السليم. عرفت كده انها 8 دينار بتاعتي. الكود بتاعها روجر فازر. لو عملت جي جي اماديوس كي دبليو سلاش سوري كي دبليو تاكس. هنا هنجيب الكويتية ننزل تحت. هنعرف نشوفه بخطوة بخطوة عشان نعرف مع بعض. كي يو اهي. اي ام دي او ريشيو روجر فازر. خلاص كده تمام. ده المفروض ان انا كده العميل بيوافق، بس لو مش موافق العميل قبل الخطوات دي كلها هقول له عايز حضرتك على امتى. قال لي مثلا 2 يناير. عايز اخليها لندن، من كويت للندن سلاش اي كي يو. تمام. الكلاس بتاعي هنا البيبي. طبعا انا برضو هكلم الطيران لو نفس كلاس، وعامة هتلاقي لو نفس الكلاس وعليه هاير سعر زيادة خد الكلاسات جرب. لو نفس الكلاس بيبي متاح هنشوف لو متاح. هنا مش متاح هاخد المايك اللي ورا. خلاص كده عملت كويت لندن. كده انا هعمل ريروت. الريروت ما فيش غير انك انت هتاخد السيجمنت الجديد برضو بالوجهة الجديدة اللي عايزها، المسار الجديد. سلسلة واحد مايك واحد. تمام. طبعا انا عرفت 8 دينار. هعمل تي تي اي سلاش اول. عرفت انها 8 دينار اف اكس بي. انا مش هبدا اعتبرون دلوقتي، بس بوريكم ان كنتوا تبلغوا العميل ايه اللي هيحصل يعني. تمام. اف اكس بي سلاش سيجمنت بقيت رقم 3 لانه هيسافر بعد تاريخ 27، فتبقى رقم 3 سيجمنت 3. السعر الجديد بتاعي 138. طيب اعمل تانج ووتر داتا عشان اظهر السعر القديم 101. كده انا مش هشوف لا فرق في السعر الضرايب ولا السعر نفسه. لما اجي اشوف الفرق في السعر كام عشان اديه للعميل قبل ما ابدا شغل او قبل ما ياكد لي، بشوف التوتال فير هنا 101. طيب التوتال فير 101 من 138. انا فاتح الكالكوليتر هنا. هنقول 138.750 ناقص 101.750 بيساوي اداني 37 دينار. حلو. يبقى انا كده عندي فرق 37. ال 37 دي زائد ال 8 دينار ريشيو تشارج 45 دينار.
الكوميشن بتاع دينار 2 3 10 زي ما احط، بس الكوميشن حسب شركتك ايه. هنقول مثلا 5 دينار، هقول للعميل 50 بس انا هعمل الريشيو ب 40. هنقول للعميل 46 بس انا هعمل الريشيو برضه ب 45. تمام كده. حلو حلو. كده برضو انا يفضل ان انا ما ادلتش السيجمنت، خليه زي ما هو. طب نيجي لخطواتنا اللي هي يعتبر ثابته، ستيب او اتنين ستيب بيتغيروا في كل ريشيو. في كل ريشيو نفس السيناريو هو بس ستيب او اتنين ستيب بيتغيروا معايا، ان كان في الضرايب، ان كان في الفعر، في الفير، في السعر، ان كان بدون ضرايب ولا فعل ولا فير اصلا، ان كان تذكره مستخدمه مش مستخدمه نو شو، كلها نفس الخطوات. هنعيد وارجعوا للمرات المرتين اللي قبل كده لاخر حلقتين، وشوفوا هل هم نفسهم وتغيروا يعني حاجه او حاجتين ولا لا، وشوفوا ان كان صح ولا لا. طبعا بوك نيو فلايت خدناها. كنسل انونتد سيجمنت مش هنكنسلها طبعا، احنا لما العميل يدينا الفلوس اصلا، وانا عشان بعمل تريننج ما ينفعش الغيها، ممكن اعمل ريسيف في اي لحظه، ما اقدرش ارجع. تي تي اي سلاش اول، طبعا احنا هنبدا اهو خلاص نعمل تي تي اي سلاش اول كاننا خدنا. تمام. الخطوه اللي بعدها اف اكس بي. اف اكس بي نو فور ار بي دي، سوري، لازم ان انا يعني هو بيقول لي كده ما فيش فئة سعر اللي انت طالبه، لان انا بسعر الاثنين مع بعض، رايح كويت مدرسه من مدرسه لندن، اصلا الروت كله غلط. فانا لازم احدد السيجمنت طبعا في الحاله دي سلاش سيجمنت 3، اداني السعر بتاعي. طبعا قبل ما اشوف ان كان هينفع اكمل ريشيو ولا لا، ممكن ده يكون 90 دينار وانا عندي 101، ما ينفعش، لازم يكون السعر فيري روت، تذكره مستخدمه، تذكره ذهاب فقط، تذكره ذهاب عوده، ايا كان ايه السيناريو بتاع التغيير بتاعي يا اخوانا، لازم يكون فيه فرق في السعر او نفس السعر بتاع اللي انا واخده. تمام. بس المهم ما يكونش اقل منه، لو بفلس واحد. فانا دي عندي القديمه 138، هعمل تانجو ووتر، ده هيظهر لي التذكره القديمه بتاعتي 101، كده انا في السليم. في الفرق في السعر، في الضرايب مش في الضرايب، في اي حاجه هنشوفه بعد كده. حلو. طيب انا لما عملت اف اكس بي سلاش سيجمنت 3، لقيت في فرق في السعر دلوقتي، وبلغت العميل وتمام وزي الفل. هو عايز يعمل ريشيو، احنا بنعمل ريشيو اهو. طيب هنبدا نشوف السعر ازاي. اول حاجه هبص على السعر الاساسي 127، وهنا لو عملنا تانجو ووتر دادي هيظهر لي القديم 91. حلو. طيب هنا 127. طب خلينا خالص خالص، سيبكم من الفرق في الضرايب ولا لا، انا عايز ادي العميل اولا لما اعمل كده. معلش انا متلخبط شويه بس عشان ايه، الدماغ لفه معايا. انا لما بعمل كده تمام، عايز ادي السعر للعميل، انا مش بدور الفرق فين، صح؟ فانا هروح للسعر التوتال، ده التوتال بتاعي 138، وده التوتال السعر القديم 101 و750 فلس. فطالما 750 وهنا 750 كسور زي ما هي، خلاص خلينا في الرقم الاساسي 138 السعر الجديد. خلينا هنا برضو، الكالكوليتر راحت فين؟ خلينا هنا احنا قلنا 138، 138 سوري، صح 138 ناقص السعر القديم 101. حلو. اداني 37 دينار. خلاص انا عرفت ان انا عندي 37 دينار. طيب انا عايز اعرف الفرق فين بالظبط، هل في السعر، هل في الضرايب، هل في ايه بالظبط؟ طيب هروح للخطوه الثانيه اللي انا عايز اشوف الفرق فيها. هاخد السعر الاساسي الفير بيز بتاعي، ده السعر الاساسي بدون ضرايب كده 127، واطرحه من 91. هعمل 127 ناقص ال 91. طيب دي 36، هاجي في نوت مثلا على جنب. حلو. هاجي في نوت على جنب هنا مثلا، هقول 36 ديفرنس فير، او خلينا بالعربي فرق سعر. تمام. ده اللي هو ايه بقى، بيتضاف مع التوتال النهائي، ملوش كود. ملوش كود الفرق في السعر بيتضاف مع التوتال النهائي، مع بعد ما تحط الضريبه وفرق في الضرايب الاساسيه بتاعتك، بتعمل كده. طيب ده السعر الجديد ودي الضرايب بتاعته. طيب انا عايز اشوف الضرايب بتاعتي. كده في دينار ناقص، انا هجيب الدينار ده من فين؟ كده انا عرفت انه 36 دي فرق السعر. طب انا عندي فرق 37، الفرق كله يبقى ادور في الضرايب ايه اللي ناقص. اشوف الضرايب دي بتاعت الجديده. طب عايز اجيب الضرايب القديمه، تانجو ووتر دادي سلاش تاكس، ده كله شغال انا على القديم يا اخوانا، ها؟ اي حاجه فيها تانجو ووتر دادي الليمه بتاع، ممكن ليمه مثلا كذا، او خلينا تانجو ووتر دادي بس.
سوري سلاش تاكس عشان اجيب الضرايب القديمه بتاعتي. هنا كام ضريبه؟ 5 ضرايب. يانكي كوين هنا طبعا انتوا انا انا عرفت الضرايب ودورت لكم شفت الفرق فكاتبها لكم هنا. بس خلينا نقول نشوف فين الفرق فين تاني في ايه. هنا السعر بتاعي الجديد ابص عليه. هنا الضرايب بتاعتها هي يانكي كوين 7 دينار، هنا يانكي كوين 6 دينار، يبقى دي دينار فرق في الضرايب. دينار يانكي كوين، اكتب يانكي كوين سوري 1 كويتي دينار يانكي كوين. يبقى في عندي في ايه؟ كويتي دينار يانكي كوين تاكس. هنا عندي فرق في الضريبة يانكي كوين تاكس. طيب في ايه تاني؟ هبص برضه على باقي الضرايب بالمرة. جورج زولو دينار، كي دبليو 2 دينار. فين جورج زولو؟ هنا جورج زولو دينار، كي دبليو 2 دينار. تمام. هنا برضو 250 اكس يانكي ودينار ونص يانكي روجر. 250 اكس يانكي ويانكي روجر دينار 500 دينار ونص. يبقى انا كده ما عنديش غير دينار فرق في الضرايب و36 في السعر نضيفهم. وعندي 8 كي دي اللي هي البيناليتي تشارج بتاعتي. تشارج وسكود اللي مع الكود بتاعها، كود الطيران روجر فازر اللي هحطه فيه. تمام. طب نبدأ ندخل الحاجات دي ازاي؟ نيجي بقى نرجع ده بتاعنا نكمل بقى. احنا كده عرفنا ايه الضرايب اللي ناقصه. شوفوا تي تي كي اكسشينج ما عملناهاش لسه، وبالرغم من كده شوف عمالين نلعب في الحيز ازاي ونجيبه بتاع. عادي تقدر تعمل اي حاجه طالما مفيش خطأ بتعمله تشتغل على طول مفيش مشكله. تمام. عندي هنا بالشكل ده. طيب ايه الخطوه الجايه؟ هنعمل تي تي كي اكسشينج، تي تي كي سلاش اكسشينج انتر. طيب بالنسبه للضرايب بتاعتي المفروض ابدا بيها الاول. السبعه دينار دي يانكي كوين. في عندي دينار هنشوف هنضيفه ازاي. الدينار انا عايز اضيف كده دينار. طيب هعمل ايه بقى الاول؟ هحط، هكتبها لكم بعدين دي. خلينا هنا تي تي كي اكسشينج اكس 1 اوسكار يانكي كوين. بعمل ايه كده انا؟ اوسكار 6 يانكي كوين. بعمل ايه انا كده؟ انا عشان اضيف الدينار ما ينفعش اروح احط له دينار واحد بس كده، هيحسب لي اليانكي كوين على اساس انها دينار. فانا لازم اقول له ان الضريبه القديمه كانت الاول دينار، المبلغ بتاعها اللي هي 6 دينار. تمام. لو عملنا تانج اوتر دادي سلاش تاكس احطها زي ما هي. سوري يا جماعه. هنا 6 دينار يانكي كوين. انا عايز اقول للسيستم او اقول للطيران ان انا اليانكي كوين بتاعتك الاول 6 دينار هنزلها لك احطها لك، وبعد كده هضيف لك الدينار الثاني. فهعمل تي تي كي سلاش اكس راي وهايفن دي. هقول له اولد اوسكار، اولد ده حرف الاو ده 6.000 3 اصفار يانكي كوين. انا كده بقول له ان عندك الاولد تاكس سوري اكس راي نمبر تاكس. بعد كده التاكس رقم كام؟ 1. انا عندي اليانكي كوين رقم 1، اليانكي روجر رقم 2. فركز لازم احط له التاكس رقم 1 اللي هي رقم التاكس بعد الاكس راي. رقم الانتر اهو بتاعنا رقم 1. رقم الضريبه بتاعتي كام؟ والاولد بتاعها الاو يعني اولد كانت 6 دينار يانكي كوين كانت 6 دينار. فهضيفها لك على اساس كده هيخلي لك الماسك الجديد برضو فيه 6 دينار موجوده مش هيمسحها. بس بعدين عشان تضيف عليها بقى اذا ما كانتش موجوده خالص اليانكي كوين دي انا هضيف ضريبه جديده. ما مش محتاج. هعمل ايه؟ من غير ولا اولد ولا حاجه. اكس راي 6 يانكي كوين زي بقى كاني بضيف ال 8 دينار بالروجر فازر على اساس انها بناليتي. لقيت الضريبه جديده اعتبر ال 6 دينار دي ضريبه جديده عندي ما كانتش موجوده في السعر القديم وجت في السعر الجديد. هضيفها زي ما هي بالطريقه دي بس وانتر عادي. بس عشان انها قديمه اكس راي رقم التاكس اللي انا عندي اللي هو ده اللي هو اليانكي كوين اللي هو فيه زياده في السعر. الاول كان 6 فكده انا بحط له السيستم انه 6 اكس راي تاكس 1. هعمل هايفن اولد فير اولد تاكس يعني السعر القديم بتاعها ايا كان ايه اولد ان كانت 6 دينار وانتر.
شوفوا كده جاب لي ايه هنا. ال 127 دينار خلى لي اليانكي كوين 6. تمام، خلاها لي 6، في حيث انه لما سعرنا تقريبا كانت 7 اهي. كانت 7 لما عملنا تيكت تشين، كانت 7، دلوقتي خلاها لي 6. طيب، على اساس ان هو يضيفها لي، فانا لازم اضيف الدينار الفرق، يعني لازم اضيف له الدينار. لو سبتها زي ما هي ممكن ما تضافش. طيب خلينا نقول ايه، خلينا نعمل ايه تاني، نضيف بقى البنالتي بتاعتنا 8 دينار، والتوتال فير بتاعها ال ال الفرق في السعر بتاعها مع الدينار كله طلع 45 دينار. هعمل ايه بقى؟ هضيف له بقى دلوقتي يانكي كوين. انا خلاص كده عملتها، لو عملت يانكي كوين بس من قبل ما اعمل الخطوه دي كده هيخلي لي يانكي كوين دينار بس. انا طالما في فرق في السعر، القديمه دي لازم احطها زي ما هي وازود عليها، كده انا بزود دينار على اليانكي كوين. لكن لو عملت الخطوه دي بس يانكي كوين دينار بس، كده هيخلي لي يانكي كوين كدينار، كده هيجيب ماينص عليها 6 دينار تاني. تمام، خلينا ندخل. قلنا تي تي كي سلاش اكس راي الضريبه بتاعتي دينار يانكي كوين زياده، يانكي كوين زياده، وسلاش اكس راي. اكس راي في عندي 8 دينار روجر فازر، روجر فازر، وسلاش توتال كويتي دينار. احنا قلنا ايه؟ 36 فرق سعر، ودينار كويت 37. 37 و8 البنالتي، كده كله 45 دينار. حسبت ده كله كام؟ تمام، بفرق السعر اللي انا مش موجود هنا، فرق السعر 45 دينار. لما اضغط انتر ايه اللي هيحصل؟ جاب لي الماسك بتاعي متحدث ب 45 دينار. وادي اليانكي كوين القديمه 6 دينار، وضاف لي يانكي كوين تاني بدينار. بقى التوتال بتاع اليانكي كوين بتاعي 7 دينار. مظبوط كده يا شباب؟ تمام كده يا شباب؟ كده حلو. طيب ايه الخطوات التانية؟ هي الفاليد، نوت فاليد افتر، نفس الخطوات اللي هنحطها برضو. هناخدها كوبي تي تي كي سلاش تي تي كي سلاش فاليد اكس راي 2 جانوري، الرحله بتاعت 2 جانوري اللي هو اخرها 2 جانوري اهو، باقي 2 جانوري هنا. طيب دي هيقول لي غلط طبعا، اللي هو الفورم اوف بيمنت القديم اف بي او، اللي هو الفورم اوف بيمنت القديم بتاعي كان كريدت كارد، والجديد بتاعي بلس سلاش كريدت كارد برضو. يرفضها يقبلها على حسب مزاجه. رفضها لانه الاكونت غلط طبعا. تمام، هعمل تانجو ووتر دادي طبعا عشان نشوف تانجو ووتر دادي سلاش ليما 13 اف او ديسبلاي، عشان اعمل الماسك الجديد بتاعي ليما 13. هعمل انتر تاني كده، مسح لي القديم. تمام، جاب لي هنا صورة الجديد، ومسح لي الاف بي كاش اوتوماتيك مسحها. حلو. هنا هعمل ريسيف اي ار تي تي بي سلاش، وخلاص خلصت التيكت بتاعتي. هم نفس السيناريوهات، نفس اللي فات كله، كله ما يختلف الا دي بس. تمام، ودي وضفنا خدنا احنا كده ضربنا 3 حاجات في بعض، بالبناليتي، بفرق في السعر، فرق في الضرايب. كده 3 حاجات بيمشوا على اي حاجه، على حتى على فكره لو فلون، بس الفلون بتزيد ستيب على الستيبات دي. في فرق في الضرايب بتضيفه بنفس الطريقه على اي سيناريو من السيناريوهات اللي قلناها يا اخوانا، بتضيف الضرايب بنفس الطريقه، بتضيف الفير بنفس الطريقه، بتضيف التاكس بنفس الطريقه. بس بيختلف عليك حاجه، يعني مثلا الفلون هنعمل ابديت للسيجمنت اللي لسه ما استخدمش، اللي هو عايز يغير فيه، خلاص. بس دي الانتري، وفرق في السعر فيه او ما فيش او زيرو او اي حاجه، هو نفس السيناريو. تمام، لو ملاحظين ان دي لسه ما استخدمتش، نفس السيناريو اللي عملناه، بس ايه، دي فيها فرق في السعر. طيب، هقول لكم حاجه تانية يا اخوانا، كده احنا خلصنا الريشيو بتاعنا. طيب انا عايز اتاكد انه الريشيو ده بتاعي صح. طبعا انا هتاكد، يعني التانجو كوين تانجو هظهر الماسك بتاعي ظهر لي 45 دينار، انا كده تمام. تمام، روجر هوستري ايتينري مثلا، احنا ممكن نتاكد من روجر هيستوري، بس للاسف انه احنا ما سيفناش، فمش هيبين حاجه معانا، مش هيبان حاجه غير القديم اللي قبل ما نعمل ده كله. طيب انا عايز اتاكد برضو تاني، انا ما كنتش عايز اديكم الانتري ده، هو انتري مفيد جدا وكويس جدا. تمام، بس هيكسلنا، واللي خايف من الريش ممكن يستخدم الانتري ده يا اخوانا 100%، يعني مضمون، ومن غير تعب. 2 انتري بس وخلاص بتعمل الريش بتاعك.
يعني ريشيو اوتوماتيك ريشيو من الاخر، هو الانتري بتاع عمليه الاوتوماتيك ريشيو. هتعمل اف اكس راي فازر سلاش والسيجمنت الجديد، السيجمنت اللي هو رقم 3 ده. شوفوا ايه اللي هيظهر معانا هنا. اولد بيز سفير، اولد بيز سفير 91، نيو بيز سفير 127، فير بالانس 36. كده اداني فرق في السعر. ده الاوتوماتيك ريشيو. انا لو عملت اف اكس راي فازر، اف اكس راي كوين، خلاص يعني اف اكس راي كوين، اف اكس راي فازر، ريسيف اي ار، بمسح الاف او اليمنت القديم، سوري، الاف بي كاش، الاف بي القديم، الفورم اوف بيمنت، وبحط جديد. وممكن ما احطوش، اصدر على طول هيصدر معايا. بس ده الخطوات كلها اللي عملناها، يعني ده بيغنيك عن الخطوات، كل الخطوات دي. شايفين الخطوات دي كلها؟ الخطوات دي كلها بيغنيك عنها. بس كل اللي بتعمله بتمسح دي او ما تمسحهاش. بس كل الخطوات دي بيعملها اوتوماتيك هو. حتى دي بيعملها اوتوماتيك، الاف او بيدخل اوتوماتيك. تمام. فبيديك البريلتي جاهزه. طبعا احنا كل اللي عملناه 45. انا هوريكم واحده واحده. هنا اول تاكس 10750، التوتال بتاع التاكس. نيو تاكس 11750. تاكس بالانس دينار. تيكت ديفرنس 37. بينالتي 8 كي دي. جراند توتال 45. توتال اد كوليكشن 45. واحنا عملنا الريشيو بتاعنا بكام؟ ب 45. طيب هنا لو موف داون تاني، هنا ريسيجوال فاليو. ده لو في انت عندك تاكس بالماينس، يعني مثلا لو اليانكي كوين اللي دفعنا فيها النار زياده، ممكن تكون بالذهاب كانت 10، سوري 8، وبالعوده كانت 10، او العكس، بدل ما بالذهاب 6 وبالعوده 7، كانت بيجت بالعكس 7 بالذهاب وبالعوده 6. ليك دينار عند الطيران، هو ده ما بيرجعهوش. ولو لقيت كده، نصيحه، اعمل الريشيو كانه ما فيش، مالكش فلوس عند الطيران، لانه مش ما بترجعش نسبه 90% يعني. تمام. فخلينا ايه كده اتاكدنا انه طبعا مش جايب التاكس. هو اول ما هتخلص هيعملها لك وتمام وزي الفل. هو مش جايب التاكس ايه بالظبط، ولا بس اول تاكس ونيو تاكس، جايب التوتال بتاعها، مش جايب ايه. وحتى البنالتي مش جايب روجر فازر ولا ايه هنا، جايب لك بس التوتال بتاعك. يبقى احنا كده كنا ماشيين سلام وتمام، والريشيو بتاعنا زي الفل. حلو. عايز من قبل ما تبدا ريشيو، عشان ما تعرف ان كنت هتعمل خطا ولا لا، وتشوف التوتال هيطلع كام معاك. قبل ما تبدا ريشيو خالص، ام ال اف اكس راي فازر سلاش سيجمنت 3، واعرف في التوت. حتى من قبل ما تقول لي، حتى لو العميل جالك اعمل الانتري ده الاول، بس ما تكملش بيه. عايز تكمل بيه كمل، حريتك يا باشا. بس انا بقول لك يعني خليك في المانوال، عشان في اخطاء بتحصل تعرف ايه دنيتها. الاوتوماتيك دايما في اي حاجه منجز وتمام وزي الفل، بس بيكسل. ممكن ما يشتغلش معاك الانتري احيانا، ممكن يكون في خطأ، ممكن على بعض الطيران ما بيشتغلش. فانت خليك مانوال مانوال مانوال. تعملها في الضغط، الحته دي لما يكون في صيف، في سيزون، 6 اشخاص، 4 5 كده يعني. لحظه معلش. فاذا الانتر ده يا اخوانا نقدر نستخدمه عادي، ونقدر نصدر بيه عادي. وانا كلمت اماديوس من كام يوم وسالتهم على حاجه كده، انه لا قدر الله في خطا، البنالتي محطوطه خطا. فالاخت كانت تكرمت، ردت عليا وشرحت لي كل التفاصيل في الاف اكس اف والاف اكس كيو، اللي هو الاوتوماتيك ريشيو. تمام. فقالت لي كل شيء تمام ومظبوط ومية مية ومفيش مشكله. واذا صار لا قدر الله خطأ فيها، احنا بنرجع لك المبلغ الديبت او اي شيء يجي لك. وبس انت تاكد انك انت مسويها بالاوتوماتيك مش بالمانوال، مش بايدك يعني. اعملها كده زي ما احنا عاملينها الاف اكس كيو هذه دي. الاف اكس اف، جاي تتاكد انك انت عاملها بالطريقه دي. واحنا اي ديبت هيجي هنشيله عنك، لان احنا واخدين الرولز من كل الطيران. بس بعد الطيران مش هيشتغل يعني. ممكن بجاسوس والقطريه ما يشتغلش عليها تقريبا. السوري القطريه يشتغل بجاسوس، والتركيه على ما اعتقد ما بيشتغلش، لانه من الرولز بتاعتهم مش محطوطه ضمن البنالتي اللي في اماديوس، مش محطوطه ضمن الاف اكس اف يعني، او الاف اكس كيو. فبس فده الايشيو بتاعنا، بسيط جدا على فكره وسهل. وانا بصراحه اول مره كنت اعمل الايشيو ما كنتش عارف ازاي، وكان في لخبطه، وكان في ازاي احط ضريبه، وازاي اشيلها، وازاي احطها تاني، وازاي اضيفها. طب ازاي هضيفها، وازاي هي كده؟ كانت دماغي لفه. اول مره اعملها لي بصراحه الطيران، يعني اول مره خالص. ده من 8 سنين، من اول شهرين 3 اشتغل فيهم يعني. ما كانش لسه عندي اول مره يمكن اعمل ايشو ولا تاني مره. فما كانش فيه ما كانش فيه كتير اصلا ايشو نورمال، مش اللي فيه فرق في السعر وكده. ف سهله وبسيطه. مفيش غير بس اللي هو هنحط
السعر القديم كان كامل، سوري الضريبة القديمة كانت كام، وهنضيف عليها ضريبة جديدة، بس مش أكتر من كده. شكرا لكم وأشوفكم على خير إن شاء الله. ورجاء تشاركوا في الاقتراحات اللي طالبها على الصفحة. كنتوا عايزين كورس جديد، ولا عايزين نكمل، نبدأ سوري الادفانس سوري ايشيو من جديد تاني بصورة اوضح، لان الصورة ما كانتش واضحة. يمكن شايفين الصورة وضحت حاليا الحمد لله، عرفت اصور الشاشة ازاي. فحاولوا ان كنتوا تدوني بس قبل ما نخلص الريشيو عشان اعرف ابدأ في ايه ان شاء الله، يعني بعد ما اخلص الريشيو. ويا ريت يعني بعد اذنكم شير ولايك للفيديو، تفعلوا الجرس وتشتركوا في القناة، لانه في ناس كتير مش مشتركة ومش شايف تفاعل خالص منكم، ومش شايف حد بيسألني اي سؤال غير الاول. يعني بعد ما نزل كورس الريشيو محدش بيسأل اي اسئله. لو كنت مستني الريشيو دلوقتي مش شايف حد فيكم بصراحه، انا واحد او اتنين يعني اللي بيتعاملوا، اللي بيطلبوا. يعني ما تكسفوش يا اخوانا والله، اللي هتطلبوه انا تحت امركم فيه يعني. شكرا لكم واشوفكم بخير ان شاء الله.